اما كل في السفينه يركب ولا دعوها انها ماموره. شوف، احنا مشكلتنا دائما وابدا اننا ننظر الامور بنوع من التتفيه والاستخفاف والازدراء. هذا التصعيد ترى غير مسبوق. واحد قال لي يا عمر بالله معليش شويه، انا احب نظريه المؤامره. قلت له ايوه. قال لي بالله تقنعني انه امريكا ما هي قادره انها تحرق الاخضر واليابس في صنعاء. قلت له سؤال جميل، المشكله صنعاء ما عاد فيها اخضر. قال لي كيف؟ يضحك، هو يضحك يحسبني اني انا قاعد قلت له يا حبيبي، امريكا لما تدخل الان لاي دوله، ما هي بنك الاهداف التي تريد امريكا استهدافه في صنعاء؟ بالله عندهم معمل نفط، جد والله عندهم مناطق رخوه، امريكا تستطيع ان تحدد بنك الاهداف. بنك الاهداف لا يخرج عن ثلاثه اشياء: اما قيادات، وتعال دوروا في الكهوف ولا في انفاق ولا اليوم الاحتلال داخل غزه ومو قادر يوصل لقيادات الجماعه بحرف الحاء، ما بالك في شمال اليمن، صحراء يا رجل، وفي جبال وفي كهوف وفي انفاق وفيه زحمه بشر، لا يخرج عن بنك اهداف، اسماء قياديه، مخازن تسليح او مصانع سلاح. بالله تتوقع انهم قاعدين يصنعون قنبله نوويه في صنعاء مثلا في عند شارع السبعين؟ يعني قاعدين عندهم مناجم معادن خنفشاريه غير موجوده في مكان في العالم. ما هو بنك الاهداف؟ انت الان امريكا تعال كيف لذلك مناطق الايلام في دول الخليج مثلا مكشوفه، عندنا احنا امور حساسه. في اليمن ايش تقصف؟ ما احنا في السعوديه جلسنا نقصف 8 سنين. ما هي المناطق التي تستطيع ان توجع فيها؟ فين؟ تستهدف قيادات، مخازن سلاح او مصانع سلاح. غيره ايش؟ سوق القات في صنعاء، ولا مزرعه خرفان، ولا مصنع برسيم. اديني هدف استراتيجي امريكا تجي تقول الان يضربونه في دقيقه. لذلك الاستهداف، امريكا تبحث عن قيادات. انت قاعد توقع القيادات، تقعد تتمشى في الشارع، تبغى يطلع لك محمد الحوثي يتمشى يقعد يتاكل في باب اليمن، وتجي امريكا بتقصفه في وسط الالوف والحشود. هذا الكلام لن يحدث. لذلك اسال نفسك انت، كيف تستطيع امريكا الايلام الحقيقي؟ تحط عقوبات. يعني الله انت متخيل انه الان الجماعه حاطين لهم ارصده في بنوك امريكيه، داق على امريكا رايح بنفسه قيادي الفلاني، رايح وسلام داخل واشنطن قدام العالم الناس، وراح فتح له حساب بنكي باسمه وبصورته بمعلوماته بالاي دي بالجواز النسر، فاتح له حساب بنكي. ما هي الاموال التي ستجمدها عليهم اذا انت تعرف انه ياتيهم تمويل من مصادر خارجيه؟ اسال نفسك سؤال، انت اليوم اذا كنت مكان ابن شولوم اترك من امريكا، كيف تستطيع ان تقضي على هذه الجماعه؟ اسال نفسك سؤال، ما هو بنك الاهداف الموجود؟ بشار الاسد سهل، الجماعات الموجوده في العراق سهل، حتى الحزب في لبنان سهل، في بنك اهداف وفي قضايا وفي قيادات وفي اختراقات استخباراتيه على مدى عقود شغال. في صنعاء الاشكاليه وين؟ الاشكاليه انه اغلب اليمنيين الموجودين حتى اللي يختلفون معاهم لا يريدون الدخول في هذا النوع من المهاترات. يقول لك شوف انا بقاتل الجماعه بحرف الحاء، انا وياه نتقاتل بيننا بين بعض، ما عندنا مشكله، بس اني اكون عميل جاسوس ترى مستثقلينها. ممكن تطلع من كل امه في جواسيس طبيعي جدا، لكن انا اكلمك عن حاله عامه. حاله الشق الاجتماعي الموجوده في النسيج الاجتماعي في سوريا وفي العراق وفي لبنان ليست مثلها مثل اليمن. الى اليوم في الليل في زواج في صنعاء موجود، قاعدين يحتفلون فيه اصلاحيين ومن الجماعه بحرف الحاء ومؤتمريين وقاعدين يبتلعون ومخزنين ومتعشين وضاربين الباب. هذا الكلام ما يحدث في مناطق اخرى. كيف تفكها انت الان؟ هذه الاشكاليه التي لا البعض يتحدث بس انه كلام. طيب استهدف القيادات، تعال استهدف القيادات، طب بيكون في تصعيد. ثم ما هي قيمه السلاح؟ امريكا لا تريد ان تخوض كل الحروب بنفسها. امريكا رفعت السماعه على بن شولوم، قالت بن شولوم احنا بنسوي حارس الرخاء، تدخل معانا؟ انا لا اريد ان ادخل في اي لقد تعلمت الدرس جيدا يا ابن الحلال، بنحميك بنعطيك دخل. انا لا اريد، لعنه الله عليهم اليمني، لا ادخل معهم في حرب ولا سلم ولا اضع سور بيني وبينهم. ما يبغى. ابن زايد ادخل تعال، قال لا وابوي بتصير الامور وتروح الدوله. ما يبغى، ما حد يبغى. دخلوا البحرين مسكين، لان نعرف ان الصاروخ بيجي يدور الصاروخ ايش بيضرب. يعني حرام صاروخ بيحزن ويطيح في المويه. ايش تسوي؟ المسيره نفسها ينكسر خاطرها وهي رايحه في الطريق، يضرب هدف استراتيجي. ايش في هدف استراتيجي في البحرين؟ تضرب الجسر او قصر الملك. ايش في هدف استراتيجي؟ في معامل تكرير نفط والله عندهم، يعني في شويه يجي، ما في هدف استراتيجي فعليا.
فمن هي الدول التي تريد أن تدخل؟ ثم أن أمريكا أيضا تعرف الدروس التاريخية. أنا أعرف الكلام اللي أقوله عند كثير من الناس، يقول هذا جهل، هذا سفاهة، هذه تفاهة، هذا كلام فارغ، هذا يسولف، هذا كذا كذا كذا. لكن خلوني أقول لكم على شيء.